اليوم الحجية تكنك. حجية شلونك؟ شلونك حجية؟ شلونك؟ والله لا قال شلونك؟ الله يسلمك. شلون زين؟ شو تقنكين؟ شو تقنكين؟ على الفيسي. والله فيسي. يا فيسي فيسبوك. لا خاف على التيك توك. تبى اقول تيك توك؟ على التيك توك ما اعرفه. على التيك توك. والله موبايلك؟ عم عندها موبايل. والله علي؟ ديري ديري هيك. شلون ديرينه؟ هذا هيك. والله؟ ما ديري هيك. ايه ايه. اسمع اجي رايحة. والله شنو شو طلع؟ بدو. بدو اي بدو. حجيت راح الافلام القديمة؟ اوه لا والله. حق علي. احسن من هسه. هاي شنو هاي بيط بيط. وحق علي. الله يساعدك حجي. افراشك؟ بين عليك تعبان حجي. اي والله تعبان. الله يكون بعونك. والله والدي. بحق الحسين، ان شاء الله هذول اللي ما يقصرون. وان شاء الله توصل مناشدتك. مناشدتك توصل من خلال برنامجنا. ان شاء الله ما يقصرون الولد يوصلون صوتك الى احد وزراء التواصل الاجتماعي.